السلام عليكم، مرحبا بكم، bienvenue sur la chaîne تاع فؤاد. اليوم غادي نديرو ان بسكوي هو كيندر ديليس اكس اكس ال، كاع لا فامي غادي تاكل. نبداو على بركه الله. الاولى نبداو بلو سيرو. في لو سيرو شنو نديرو؟ عندنا كاس سكر، ونزيدو نديرو زوج كيسان تاع ما، ان سيرو ليجي، نديرو زوج كيسان تاع ما. فوالا، نديروه يغلى فوق النار. اون فوا كو يغلى نخلوه ان كاردور ونطفو عليه، نديرو له اون بانسي دو فاني ونطفو عليه. داك نرجع لكم. فوالا، درت لو سيرو يطيب تاعي وشعلت الكوشه تاعي تاني درتها تحمى. دروك نبدو بوغ لا جينواز. عندنا 4 حبات بيض، عندنا 200 غرام دو فارين، 200 غرام دو سكر، اون بانسي دو سيل، لا فاني، عندنا ان باكي تاع لوفور و ان بو ديال ياغورت ناتور، عندنا زوج مغارف كبار تاع كاكاو. نبدو دروك على بركه الله. فوالا، دونك شنو نديرو؟ اون برون هنا لي زو. On prend les œufs هنا 4 تاع لي œufs. Voilà. C'est un gâteau facile. Il est bon. ما تشروش 4. Voilà. نزيدو هنايا 200 غرام de sucre مع une pincée de vanille. ونديرهم يضربوا هنايا بالباتور. هنا الخليط تاعنا الى دوبلي دو فوليوم. عاوينا هنا شوف بقى غادي تشوفوا. غادي نوريكم. فوالا، هنا خليط، تشوفوا هنا الى دوبل دو فوليوم، وراه ان جون كلير ماش فونسي كيما نهار الاول. دروك شنو نزيدو له؟ نسيت ما ذكرتهاش في المقادير، في لي زانغريديون ما قلتهالكمش. غادي نزيدو له 4 مغارف تاع الزيت، نزيدو 4 كويري ا سوب تاع زوج 3 و 4 كويرة سوب تاع زيت. نزيدو اون بانسي دو سيل، نزيدو لو بو دو ياغورت ناتور، انا نخدم بزاف بالياغورت باسكو يطرو لا بات، يطروها يعطوها ان غو. دونك نعاود نديرها، جو في انكور باتر ونعاود نجيكم. فوالا، هنا اون ا تو باتو، هنايا طلعناهم. دونك شنو نديرو لا فارين ونديرو الكاكاو. نديرو 200 غرام تاع فرينه، نديرو لو باكي لوفور، ونديرو زوج مغارف كبار تاع كاكاو. كاكاو من الشبابه، نديرو زوج حتى 3 ميم. نزيد 2 كوييرة سوب بيان بلان ولا 3 موين. نغلبو الكش. هاك فوالا، ندخلو هاد لا بروميير بارتي،
نعرفوا بلي كي ندير ديليس il est un peu cher. Voilà, ندخلوها هكا. Voilà. ودروك نزيدو لا دوزيام بارتي. دوك نزيدو هذه لا دوزيام بارتي تاع لا فارين. فوالا ورانا شاعلين الكوشه تاعنا، لو فور تاعنا رانا شاعلينه. فوالا on a beurré nos plats. البلا تاعي انا جي بوري درت لها لا فارين. Elle est bien lisse, شوف. Donc انا جي بري انا هذا لو بلا جي لي بوري اي فاريني. شوف انا عندي زوج منهم، غادي ندير النص في هذا والنص في الاخر، واللي عنده واحد كبير يدير فيه واحد كبير. فوالا هذه لا بروميير بارتي نديرها هنا. اللي عندها ان غران مول دير فيه ان غران مول، مي مو جو بريفير لو فير ان دو بارتي. دونك من بعد تعرفوا عليه. ندير لا بروميير بارتي هنا. فوالا نديرها هيطيب كيما كاع هكا. ها وين درتها. دونك شنو ندير، دونك نديرها هيطيب وندير الاخر ثاني في لو دوزيام مول ومن بعد نرجع لكم. لو طون لي بسكويت تاعنا راه يطيب. دونك شنو نديرو 100 غرام دو كريم شونتيي. ها وين نديروها هنا. نديرو الحليب كاس ما نعمروش باش تجي شويه عاقده. فوالا نديرها يتدرب هنايا في الباتور ومن بعد نرجع لكم فطوا على الحس. هاي وينا لا كريم شونتيي تاعنا راهي طلعت. دروك نديرها هنايا. فوالا ونديرها في فريجيدير لو طون ندير المونتاج. نديرها هنا كريم شونتيي. هاي هنا فوالا ما نخلوش كاع. غادي نديرها في فريجيدير ونرجع لكم. درنا دروك لا كريم شونتيي تاعنا طيب في الفريجيدير عفوا طلعناها. دروك نضربو شوكولا بور لو كلاصاج. هي فيها 3 ايتاب. فيها الاولى نديرو لو سيرو، الزوجه نطيبو لي بسكوي ونطلعو لا شونتيي ونديرو دروك لو كلاصاج. راك نديرو شوكولا يذوب. ها وين لي جينواز تاعنا طابو، لو كلاصاج دو شوكولا راهو وجد. دروك جبنا لا شونتيي تاعنا غادي نطلوها. الاولى غادي نديرو لو سيرو اللي طيبناه الساع. ها وين لو سيرو اون لامبيم نشمخوها بالسيرو. on l'imbibe راح ليسع لو مو on l'imbibe de sirop. الا عندنا سيرو دو فروي نديرو، ما عندناش نصنعوها سيرو ليجي. فوالا فوالا ودروك نديرو لا شونتيي تاعنا. نديرو لا شونتيي voilà. نديرو لا كريم شونتيي avec une cuillère ou une spatule. Voilà.
On légalise bien. Voilà. Et voilà. Donc نجيبو la deuxième couche نحطوها فوقه. حطينا la deuxième couche فوقه. دابا واش نديرو تاني la deuxième couche on l'imbibe. On l'imbibe de sirop. هاد الخطره je l'ai bien dit le mot ما كاش. Et voilà. C'est un gâteau facile, économique, وينتباع في المحلات il est un peu cher. On peut pas tout se permettre باش نشروه. نديروه في الدار باللي زانغريديون تو سامبل. ما يفيش لي زانغريديون بزاف. هادو كاع لي زانغريديون عندنا ابار لا شونتي دي فوا ما تكونش مشروحه، ما كاينش مشكل. ودروك نديرو لو كلاصاج. لو كلاصاج راني دوبت شويه شوكولا. دروك نزيد لها ان بو دو كريم ايباس باش تعطيها ديك لا بريونس. فوالا فوالا نخلطو. تعطي هاد لا كريم اون بريونس اون ليجيرتي توب روعه. الشوكولا هنا من دوبتها او بان ماري زدت لها اون كويري ا سوب عفوا دو شود. بالكم بلي خسرت يلا تزيدوا لها شويه اون اوتر كويير ا سوب تخلطوا مليح مليح تشوفوها تولي بريونت. فوالا ها الكلاصاج تاعنا ها وجد يجي ان بو كلاصاج. ودروك ندخلو هنايا نديرو هنايا فوق باش تشوفو مليح نطلوه كاع بيان. يفوا اتر جينيرو في الشوكولا كما يقول لك. كاين في الشوكولا اللي ما يديرش هذه لا كريم ايباس كريم باتيسيير يدير ان بو ديال يورت دانيت. نمشوها هاو الكلاصاج تاعنا درنا فيها بلا. دروك ندوب الشوكولا. الشوكولا وحدها دوبتها غادي نديرها في لابوش ادول. انا جو بو فو دير كو راني ندير فيه ولادي سون بريسي باش ياكلوه. كوني ديرو نطلبو شويه فوالا ونزرقو. فوالا ونديرو لي زيكزاك. درت الكوتي الثاني. هاوينا كي ندير ديليس اكس ال رانا درناه. شوفوا كي جا شباب وتوت لا فامي تنجم تاكل منه. كاع العائله او كومبلي ياكلوا ويعاودوا. وان شاء الله يعجبكم وان شاء الله ديروا لي جيم وتبارطاجوها وما تنساوش تابونوا في لاشين دائما باش يخرج لكم جديد. نتمنى لكم بون ابيتي بون ريوسيت مع السلامه. باي.